السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا على القناة. اليوم ان شاء الله غادي نخرجكم معايا شوية في واحد الدويرة او في واحد الخريجة خفيفة ظريفة، نخرجوا هكايا من الكوزينة شوية. الفيديو كما قلت لكم اليوم مختلف، ما كاين لا طبخ لا والو، فغادي ندوركم معايا شويه هكايا في واحد الجوله خفيفه ظريفه في المحل اللي كنتقدم منه انا الخضر وكل مستلزمات كل ما كيحتاجنا للدار. فهاد النهار كنا خرجنا فيه خرجت مع العائله ديالي ومع الزوج ديالي. كان الجو زوين الصراحه، وكانت واحد الشتا زوينه. انا من عشاق هاد الاجواء ديال الشتاء، وهاد المطر هكا ملي كيكون كيطيح خفيف هكا ومن بعد هكا كيكون واحد الجو غزال صراحه الله. فغادي نخليكم مع الفيديو، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتمتعوا به. غادي نوريكم هكايا الطريق والطبيعه شويه هكايا، والجو ديال الشتا كي داير زوين صراحه بزاف. هاد كما قلت لكم الجو ديال الطبيعه غزال غزال، وملي خصوصا ملي كطيح ديك الشتا كلشي كيتنقى وكلشي كيولي زوين، وكتولي واحد الخضوريه ما شاء الله ما نقول لكمش. ومن بعد ان شاء الله غادي نصور واحد الجوله خفيفه هكايا في المحل اللي كنتقدم منه كما قلت لكم. صراحه ما كرهتش نصور لكم ديك المحل زوين، فيه بزاف، فيه كل ما تحتاجوا للدار، الخضره العطريه الزيتون حلويات مغربيه كلشي. ولكن داك النهار كان المحل عامر بزاف، كانوا فيه الناس بزاف، فما قدرتش نصور فيه. ان شاء الله الفرصه الاخرى ان شاء الله نصور فيه كلشي ان شاء الله وتشوفوا معايا داكشي. فكنقول لكم نخليكم مع الفيديو، كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنقول لكم الى وصفه. صافي مشينا مع الطبخ، وكنقول لكم ان شاء الله الى فيديو قادم بحول الله على القناه. وكما قلت لكم كنتمنى لكم فرجه ممتعه.